شي الوان جبنا لكم اليوم. كاع الناس اللي كيتسناو بينا على حساب اللوان ديال يوم الجمعه، غبرنا وجبنا لكم الجديد احسن ما كاين، والناس اللي صبروا كيتسناو دائما بالجديد. اليوم ان شاء الله نبارطاجيو معكم اللوينات من بزو. عليكم مرحبا بكم، مرحبا بكل عشاق جلابه البزيويه الحرة. دائما من بزو اقليم ازيلال كنقدم لكم ارقى وافخم ما كاين في اللباس التقليدي اللي هو طبعا جلابه البزيويه الحرة. اليوم ابداع قمة الاحترافية، تحضير الالوان، مزج الالوان في الجلابه البزيويه كما كتشوفوا. نذكر بالموقع ديالنا بزو اقليم ازيلال. الاخوان كيسولوني دائما على الموقع، هذا هو المقر ديالنا، هنا كنخدموا جلابه البزيويه. بالنسبة للتوصيل كيسولوني الاخوان بزاف، راه كاين الى جميع مدن المغرب وخارج المغرب. اخوان ديال التيك توك او الانستغرام كيبغيو المسائل ديالهم هذا باش نتواصلوا معاهم، حاولوا تواصلوا معنا في الواتساب، لان les commentaires كنقراوهم مرة مرة فين كنساليو باش كندخلوا على حساب اللي بغى يكوموندي شي حاجة تواصل معنا في الواتساب. ما نطولش عليكم، هنا كاين احسن ما كاين. الاثمنه راه باديه من 2000 درهم للفوق. الثوب او الكوبو فيه 3 متر على متر و70 حتى متر و80 ديال العرض. بالنسبة للوقت فاش كيوجد راه كيفوت لينا شهرين باش كيوجد لينا ثوب واحد، لهذا كيكون داير ثمن. نبداو على بركة الله بالاشكال. اللي بغى شي حاجة الاخوان حاول سكريني الشكل اللي عجبك، عاوني وصيفطوا لي في الواتساب باش اننا نخدموا معاك ونصيفطوا لك ان شاء الله الثمن، واللي بغى يخير شي حاجة نتكلفوا ليه، ولكن مورا العيد ان شاء الله. نبداو بهذا الشكل هذا، شوفوا ما شاء الله خدمة ملكية. هذا راه مخدوم بالصفر بارك كما كتشوفوا، فيه زباق ديال الشريكله. دائما كنعطيك حاجة نقية وال garantie والمليح والاتقان من بزو. ال garantie على حساب هاد الجلابه هذه اللي كيسولونا على الاخوان، اللي هي ال carreau بالزرق والابيض. شوف هنا راه الكاروات بحساب، الكاروات هنا بحساب، كلشي مقاد، كلشي fini على حقه وطريقه. نحاول نسرع الفيديو. اللي بغى شي شكل حاول سكريني. دائما راه الاخوان كيسولوني على الشكال اللي كيدخلوا، غبرنا عليكم لان شوية كنا خدامين مع الصناعيات كنتسناو 7. شوف ما شاء الله نقر فيه هذا بالابيض، زواق المهمات. طبعا هذا زواق رسمي ديال واللي كتبت ليه هاد الاميرة هذه، الصحة والراحة. شوف ما شاء الله الجلابه، يا سلام، لا الخدمة ديالها، لا الزواقه، لا الاتقان، لا العبار، لا الوفا، ملكية. كاين الصفر كذلك بالابيض، راه دخل الاخوان سولنا عليه. السي طارق من مدينة الدار البيضاء سولني على الشكل هذا، ها هو متوفر حاليا. كاين الصفر في الصفر حتى هو دخل. كاين هاد الحلقة هذه، السلعة واللوان الاخوان راه ما كيكونش منهم الصفر في الصفر ملكي، حاجة رفيعة. زواق الميمات راه ما كيكونش منهم بزاف، يعني شكل تقريبا كيكون منه واحدة ولا جوج كيكونوش، لان الجلابه بزيوه تبارك الله فيها مجموعة من الاشكال. شوف يا سلام، حاجة رفيعة مخيرة، زواقه جديدة باللون جديد. هاد اللوان هذا راه ما كنجبدوهمش عشوائيا، راه عندنا ملي كناخذوهم راه déjà بارطاجينا معكم كيفاش كنمزجوا الالوان. كاين هاد le ciel الابيض زواق المهمات، هذا ما عقلش على شكون اللي كان وصلني عليه الصراحة، المهم هو disponible. كاين ال marron مغلوق بالصفر والابيض، يا سلام كيبان هادشي مزيان في الفيديو. شوف ما شاء الله، شوف خرقه، كنعطيك دائما المليح. هاد اللوان اللي مغلوقين، الاخوان اللي سولوني على الزيتي في الزيتي اللي كنا خدمنا شحال هذا لواحد الاخت، خدمنا من جلابه. شوف ان شاء الله سمع سميتك اللي بغى يقلب، هانت حاجة رفيعة، لا في الخدمة لا في الاتقان. الناس بغات المليح، الناس بغات المعقول، الناس بغات فين تحط فلوسها، بغات الثقة، بغات الامان، ما بغاتش تتصاور مع ممثلين او لا تقليد، راه بتقلد في الخدمة. شوف ان شاء الله حاجة رفيعة، هذه راها بيضة مخدومة بالصفر، وكاين هذا الزيتي هذا مغلوق بالصفر، يا سلام. حتى هذه الناس اللي كيوصلوني على هذا اللون ها هو كاين. والخرقه كتلقاها واقفة وكتلقاها يعني متينة في يديك، وعندها واحد يعني واحد الطابع خاص، ماشي داكشي اللي مرخي. كاين هذا الابيض الثاني، الناس اللي كيسولونا على الابيض، الابيض الشريف، وهذا كيليق في جميع المناسبات الرسمية وحتى يعني الاعراس. الاخوان اللي عندهم مثلا مقبلين على الزواج، كاين الصفر في الصفر، سدا في سدا، simple uni. هادي راه 3 شهور وهي كتخدم. يلا دابا الاخوان ديروا لنا الثمن في commentaire. 3 شهور د الخدمة وعاد المواد الاولية ديالها. قولوا لنا شحال تستاهل في commentaire. كاين هذا الابيض في الابيض بحال الاولى، زواق ديال الميمات كذلك. هاد الزواق كنكثروا منه لانه هو رسمي، هو المعروف عندنا في المنطقه، هو اللي كتجي فيه جلابه بزويه بالطابع ديالها التقليدي. كاين هذا البيض الثاني، راه دخلنا عندنا البيض بكثرة. كاين كذلك هاد blanc cassé جوهره، هذا راه يلبسو نساء ورجال وبالاخص النساء اللي بغات دير شي جلابه تهلا في راسها، اللي بيديرها cadeau المرة في الدار نصاوبوها ليه. كما قلنا الاخوان راه الخياطة من بعد العيد ان شاء الله، اللي بغى لنا خياطة اللي بي commander عندنا راه مورا العيد. تهلاو فيك. النمري هذا النمري غير من الناحية ديال اللون، اما الزواق راه ماشي زواق النمري، هذا راه زواق الميمات الكحل والابيض، الكحل والابيض. عندنا كذلك هذا الخضر او الزيتي، في الزيتي مغلوق. يا سلام هاد اللوينات اليوم ما شاء الله راه ناضي. المهم كنحاول نزرب باش ما نطولش عليكم الفيديو، واللي بغى شي حاجة يحاول screen يعاوننا الله يخليك، screen وصيفط لي في الواتساب باش اننا ندي معاك الشغال. اللي بغى شي حاجة commander عليها، و les commentaires حاولوا تقولوا لنا هاد السلعة وهاد الالوان كيفاش جاوكم. كاين هاد الخضر هذا بالصفر اولا ال blanc cassé عفوا بارد. مرحبا بكم. نحاول نذكركم بالرقم ديالنا 06 52 15 قراب شوية 52 15 130 64. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الواتساب، كيتصلوا بينا راه ما كنكونش مشغولين، كنكونوا مشغولين ما كنساليوش. هذا اللي كان، لان راه مجموعة الاخوان كيصونيو علينا ما كنجاوبوهمش لضيق الوقت. كنقول لكم مرحبا بكم، السلام عليكم.